بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم.
يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم.
يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم
يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم.
يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم
يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم
يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم. يا رزاق يا فتاح يا الله. أستغفر الله العظيم.
يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم
يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم يا رزاق يا فتاح يا الله أستغفر الله العظيم
يا رزاق يا فتاح يا الله.